السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شالوم حفيريم. بعد الدرس اللي فات من دروس اللغة العبرية كنت بتكلم فيه عن التشابه بين العربي والعبري وسبب التشابه ده. لقيت كتير من المعلقين بيقولوا يا ريت تشرح من البداية، رغم ان انا شرحت الحروف من البداية، لكن بناء على طلب الإخوة حبيت ان انا اشرح من البداية مرة تانية، ويكون في اكيد هيكون في معلومات اكتر ان شاء الله تعالى. قبل ما نشرح الحروف لازم نعرف الأول باللغة العبرية ومراحل تطورها. العلماء قسموا لغات العالم إلى عدة مجموعات، كل مجموعة فيها لغات محددة. واحدة من أهم مجموعات اللغات أو واحدة من أهم العائلات اللغوية هي عائلة اللغات السامية، وتضم الكنعانية والفينيقية والعربية والعبرية والآرامية والأثيوبية وغيرها. مصطلح اللغات السامية أول شخص أطلقه كان العالم الألماني شلوتسر سنة 1781. طبعا مصطلح اللغات السامية العلماء حاليا متفقين إن المصطلح مش دقيق، لكن المصطلح خلاص أصبح هو الشائع فالكل بيستخدمه. اللغة العبرية مرت بمراحل تطورت فيها هذه اللغة تطور هائل جدا. ممكن نحن نختصر المراحل دي في 3 مراحل. المرحلة الأولى وهي من 1200 قبل الميلاد وحتى 200 قبل الميلاد. المرحلة دي مرحلة مهمة جدا وتسمى مرحلة العبرية الكتابية أو عبرية العهد القديم، لأن أهم ما وصلنا من هذه الفترة هو العهد القديم العبري، وإحنا عشان كده بندرس اللغة العبرية عشان ندرس كتاب اليهود وننقده، وطبعا المسيحيين كذلك بيؤمنوا بهذا الكتاب. المرحلة الأولى تنقسم إلى فترتين، الفترة الأولى والفترة الثانية. الفترة الأولى من 1200 حتى 586 قبل الميلاد، وهي فترة الاستقلال السياسي، وهذه الفترة ازدهرت فيها جدا اللغة العبرية. كانت اللغة في هذه الفترة تكتب بالخط العبري القديم أو الخط الكنعاني. وأهم ما وصلنا من هذه الفترة هو نقش ميشع من القرن التاسع قبل الميلاد. الفترة الثانية من المرحلة الأولى تبدأ من 586 قبل الميلاد وحتى 200 قبل الميلاد. تبدأ هذه الفترة بسبي نبوخذ نصر لبني إسرائيل إلى بابل، أخذهم من فلسطين وحطهم في بابل. الفترة دي مهمة جدا في تاريخ اللغة العبرية لعدة أسباب، أهمها أن اللغة العبرية في هذه الفترة لم تعد لغة مستخدمة، أصبحت لغة للكتابات الدينية فقط، وأصبح بني إسرائيل بيتكلموا اللغة الآرامية اللي هي لغة بابل. وساعد في ده إن اللغة العبرية والآرامية الاثنين من عائلة لغوية واحدة، فطبيعي بني إسرائيل تأثروا بالمكان اللي هم موجودين فيه اللي هو بابل، وبدأوا يتكلموا لغتهم اللي هي اللغة الآرامية أو اللغة البابلية. وده كمان بسبب الضعف السياسي في هذا الوقت لبني إسرائيل، كانوا مسبيين. ومع انقراض اللغة العبرية من التخاطب حدث أيضا شيء مهم جدا، وهو أن الخط العبري الفينيقي أو الكنعاني اللي كان مستخدم سابقا، الخط ده ما بقاش بيستخدم، وبقى مستخدم بدلا منه الخط الآرامي أو الخط البابلي، ويسمى حاليا الخط العبري المربع. يعني الخط اللي احنا بنستخدمه حاليا في الكتابة وفي الطباعة بنسميه الخط العبري المربع. الخط ده أساسا ما هوش خط عبري، الخط ده اليهود أو بني إسرائيل أخذوه أثناء السبي البابلي، والخط الفينيقي أو الكنعاني ما بقاش مستخدم حاليا. ده بالنسبة للمرحلة الأولى. المرحلة الثانية تنقسم أيضا إلى فترتين. الفترة الأولى بتبدأ من القرن الثاني والأول قبل الميلاد، وهذه الفترة تسمى بفترة العبرية التلمودية، لأن أهم ما وصلنا في هذه الفترة هو المشنة اللي هي متن التلمود. التلمود عبارة عن مشنة وجمارة، المشنة وصلنا من هذه الفترة، فتسمى فترة العبرية التلمودية. الفترة دي ممكن نسميها بفترة التأثيرات الأجنبية، لأن هذه الفترة شهدت شيوع التأثيرات الأجنبية بشدة في اللغة العبرية، فتأثرت اللغة باللغات الأخرى خاصة اللاتينية والآرامية والإغريقية والفارسية. الفترة الثانية من المرحلة الثانية بتبدأ من القرون الوسطى وحتى القرن ال19 الميلادي، وهذه الفترة مهمة جدا في تاريخ اللغة العبرية، لأن هذه الفترة شهدت من جديد ازدهار اللغة العبرية، حتى أن بعضهم بيسميها فترة أو العصر الذهبي للغة العبرية. في هذه الفترة تطورت اللغة في ظل الحضارة الإسلامية وفي ظل الحرية التي منحها المسلمون لليهود،
فبدأ اليهود ان هم يكتبوا الشعر على نسق الشعر العربي وعلى بحوره، ويكتبوا في اللغة على نسق كتابات سيبويه وابن جني، ويكتبوا في العقيدة والفلسفة على نسق كتابات المعتزلة. وبدأ يكون في مدارس يهودية ومدارس دينية لليهود في العراق وفي مصر، وظهر في هذه الفترة علماء يهود كبار زي سعادية الفيومي. كل ده في ظل الحضارة الإسلامية وفي ظل الحرية التي منحها المسلمون لليهود، وهذا فضل كبير جدا لا ينكره غالبية اليهود وينسبونه للمسلمون بالفعل. الفترة الثالثة والأخيرة من مراحل تطور اللغة العبرية هي فترة التنوير اليهودي أو الهسكلا. الفترة دي اليهود في القرن التاسع عشر رأوا أن هم لازم ينفتحوا على العالم بدلا من العزلة التي يعيشون فيها، فبدأوا أن هم يستخدموا اللغة العبرية مرة تانية بطريقة أكثر في الحديث وفي غيره، لكن رأوا أن اللغة مش كافية، مصطلحات التوراة ما هيش كافية للحديث اليومي في ظل التطور وفي ظل ظهور أشياء حديثة وجديدة. فبدأوا أن هم يستخدموا مصطلحات من التلمود، وأيضا رأوا أن التلمود أو مصطلحات التلمود أو كلمات التلمود غير كافية للحديث باللغة العبرية ولإحياء اللغة العبرية من مواتها. فبدأوا أن هم يقتبسوا وياخدوا كلمات من لغات تانية خاصة العربية والإنجليزية ولغات كتيرة جدا، أخذوا منها واستفادوا منها استفادة كبيرة، حتى أصبحت العبرية هي لغة الحديث اليومي، وهي لغة الثقافة ولغة الرياضة ولغة الفن ولغة كل شيء في الأراضي المحتلة ولغة كل شيء بالنسبة لليهود. وعبرية هذه المرحلة هي العبرية التي تسمى بالعبرية الحديثة، اللغة العبرية الحديثة. كل ما سبق هو اللغة العبرية القديمة. اللغة العبرية الحديثة بقت هي حاليا هي المستخدمة، واللغة العبرية القديمة بينهم اختلافات كتيرة جدا طبعا في القواعد وفي النطق، لكن المستخدم حاليا هو اللغة العبرية الحديثة. وفي بداية القرن التسعة عشر بدأ اليهود يبتكروا خط جديد بدلا من الخط العبري المربع اللي أخذوه في السبي البابلي. ابتكروا خط جديد سمي هذا الخط بالخط اليدوي، وبقى هو المستخدم في الكتابات اليدوية والكتابات السريعة والكتابات غير الرسمية. والخط المربع أصبح يقتصر فقط على الكتابات الرسمية والجرائد وغيره. دي مقدمة سريعة جدا للغة العبرية وتطورها. نبدأ بقى نتكلم في الحروف. اللغة العبرية تتكون من 22 حرف. هذه الحروف مرتبة بترتيب أبجد هوز حطي كلم سعفص قرشت. لازم نحفظ الست كلمات دول في البداية: أبجد هوز حطي كلم سعفص قرشت. اللغة العبرية بتكتب من اليمين لليسار زي اللغة العربية، وقلت ان هي 22 حرف، وهذه الحروف تكتب بدون التصاق، يعني مش زي العربي. حروف اللغة العربية تكتب ملتصقة، الحرف ماسك في اللي بعده، لكن في اللغة العبرية بتكتب زي الانجليزي حروف غير ملتصقة، كل حرف لوحده، لكن بيكون في فاصل طبعا بين الكلمات. قلت ان اللغة العبرية مرتبة ترتيب ابجد هوس حطي كلم سعفص قرشت، وده معناه ان اول حرف في اللغة هو حرف الف. الف، حرف الف ده اول حرف من حروف اللغة العبرية، ويقابل حرف الالف في اللغة العربية. بنقول الف، وبيكتب بالطريقة دي زي ما انتم شايفين، وملفات الكتابة هتلاقوها في وصف الفيديو ان شاء الله. الف. تاني حرف اسمه حرف بت. بت، ويقابل حرف الباء. قلنا ألف، قلنا أبجد ألف باء، يبقى بعد كده حرف اللي هو الجيم. في العبرية مفيش جيم، مفيش حرف اسمه جيم في العبرية، فبنقول حرف جيمل. جيمل، وهو يقابل حرف الجيم في العربية لكن بينطق جيم قاهرية، جيمل. بعد كده قلنا أبجد ألف باء جيم دال. دلت. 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 طبعا وانا بتكلم الحروف بتظهر وبيظهر طريقة كتابتها، والملفات الكتابة هتلاقوا زي ما قلت في الوصف، وهتلاقوا في الوصف ملفات مهمة كذلك. الحرف الخامس حرف هي. هي قلنا أبجد هوز، يبقى الخامس هاء. هي. هي. الحرف السادس حرف اسمه فاف هوز. نلاحظ ان الحرف ده اللي هو فاف له حالات بينطق فيها واو، يعني هو أصل واو، لكن هو حاليا المعتاد أو في غالب الكلمات بينطق في. فاف. فاف. الحرف الكام؟ ألف باء جيم دال هاء واو، كده 6. الحرف السابع حرف زين. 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 الحرف السابع زين أبجد هوز. الحرف الثامن الحيت. حيت.
حيت. الحرف التاسع طيت طيت طيت. بالنسبة لحرف الحيت والطيت هنلاحظ ان اليهود السفرديم بينطقوا حاء، حرف الحيت بينطقوا حاء زينا. اليهود الاشكنازي اللي هم اليهود الاوروبيين الغربيين ما بيعرفوش يقولوا الحاء، بالنسبة لهم صعب، فبيقولوه خيت خيت. يعني مثلا السفرديم يقولوا احوت اخت، الاشكناز يقولوا اخوت احوت اخوت، اخ، حتول قطة، ختول. فده فرق في النطق مهم جدا لازم تلاحظوه. وحرف الطيت المفروض ان نطقه الاساسي في العبرية القديمة طاء زي العربي طيت طاء، لكن حاليا اليهود بيسهلوا نطق الحرف ده فبينطقوه تيت تيت، بينطقوه تاء، بينطقوا الحرف ده تاء. الحرف اللي بعد كده هو حرف يود. يود يقابل في اللغة العربية حرف الياء. بعد كده حرف الكاف في اللغة العبرية اسمه كاف. كاف بتلاقي ان الصوت مفخم شوية عن اللغة العربية، مش كاف، كاف كاف. حرف الكاف بينطق وبيكتب بالطريقة دي، هو يساوي حرف الكاف في اللغة العربية. أبجد هوز حطي كلم كاف لام. بعد كده حرف لمد لمد لمد، واللمد تقابل في العربية حرف اللام كلم. بعدين حرف الميم مم مم مم. وبعدين حرف نون نون نون. أبجد هوز حطي كلم. بعدين سعفص عندنا سمخ سمخ، وتقابل في اللغة العربية حرف السين سمخ سمخ. وبعدين حرف عين عين عين، اللي هو يقابل في اللغة العربية حرف العين. اليهود السفرديم بيقولوا عين زي العربي، الاشكناز ما بيعرفوش يقولوا حرف العين، ما بيقدروش يقولوه، فبيطلع حرف سايلنت زي الهمزة. زي كلمة عين اللي هي العين، هم بيقولوا عين، صعب عليهم ان هم يقولوا حرف عين. أبجد هوز حطي كلم سعفص سين عين فاء. حرف الفاء في العبري اسمه بي بي، اللي هو يقابل في اللغة الإنجليزية حرف البي، البي المهموسة بي بي بي، زي بيل يعني فيل بيل فيل. حرف البي له حالات بينطق فيها فاء، هنتكلم عن ده بعد شوية. سعفص. بعد كده حرف الصاد اسمه في اللغة العبرية تصادي، كان قديما بينطق صاد لكن حاليا بينطقوا تصادي تصادي تصادي. سعفص. بعدين حرف القاف اسمه قوف قوف. حاليا اليهود بيستسهلوا بيقولوا كوف كاف، لأن حرف القاف حرف صعب شوية في النطق، فهم بيستسهلوا بيقولوا كوف. قرشت. حرف الريش ريش، طبعا كتير من اليهود بينطقوا شبيه بنطق الار في الفرنسية، بيقولوا غيش غيش. قرشت. حرف شين شين شين. وبعدين حرف الأخير طاف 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 طاف، ده حرف يقابل التاء في اللغة العربية. نلاحظ ان الحروف اللي فاتت 22 حرف فيهم 5 حروف بيتغير شكلهم. لو الحرف جه في اول الكلمة او في نص الكلمة له شكل، ولو جه في اخر الكلمة له شكل مختلف تماما. الحروف دي بنجمعها في كلمة كم نصف. حرف الكاف والميم والنون والصاد والفاء، الحروف دي لها شكلين، لو جت في اول او نص الكلمة بتكتب بشكل، ولو جت في اخر الكلمة بتكتب بشكل مختلف تماما. لازم نحفظ الشكلين دول لانهم مهمين جدا. في ايضا 6 حروف مجموعة في كلمتي بجد كفت. بجد كفت في العبرية القديمة ال6 حروف دول لهم نطقين، الباء تنطق اما باء او في، الجيم جيم او غين، الدال دال او ذال، الكاف كاف او خاء، الفاء فاء او بي، التاء تاء او ثاء. 6 حروف لهم نطقين. لكن حاليا في اللغة العبرية الحديثة في 3 حروف فقط هم اللي لهم نطقين، حرف الباء وحرف الكاف وحرف البي لهم نطقين. يعني حرف الدال والجمل وحرف التاء خلاص ما بقاش لهم غير نطق واحد. الباء اما ينطق زي ما قلت باء او في العبرية الحديثة،
حسب مكان الحرف وحسب القواعد هنتكلم عليها فيما بعد ان شاء الله. الكاف كاف او خاء، البي بي او فاء. زي ما قلت ان حرف الباء اما ينطق باء عادية زي العربي او في. في اول الكلمة دايما ينطق باء، هنقول بت يعني بنت. في اخر الكلمة دايما حرف الباء بينطق في. اف يعني اب، دايما كده. اول الكلمة باء بت يعني بنت، اخر الكلمة حرف الباء لو جه في اخر الكلمة هينطق في. دي قاعدة دايما ان شاء الله. كذلك حرف الكاف لو جه في اول الكلمة هينطق كاف، لو جه في اخر الكلمة هينطق خاء. لو جه في نص الكلمة له تفصيل بقى نشرحه ان شاء الله زي ما قلت فيما بعد. نلاحظ ان حرف الشين لو النقطة جت على يمينه ينطق شين، لو جت على شماله ينطق سين. فكده احنا عندنا حرفين بينطقوا سين، السمخ والشين لو النقطة على شمالها. فالاثنين بينطقوا حرف السين، مفيش فرق بينهم، الا ان في كلمات معينة بيستخدموها كده وكلمات تانية بيستخدموها كده. حرف الفاو في العبرية القديمة كان بينطق دايما واو، لكن في العبرية الحديثة بينطق في، وفي حالات معينة بينطق واو. لو مضموم بينطق واو، لو مش مضموم بينطق في. ده شرح الحروف ومقدمة عن تطور اللغة العبرية. ان شاء الله في الفيديوهات الجاية هنفصل اكتر وهنتكلم عن التشكيل ونتكلم عن الكلمات ونتكلم عن القواعد. فتابعونا ان شاء الله. لا تنسونا من صالح دعائكم، ولو حد عنده اي سؤال يحطه في التعليقات. لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.